صباح الخير عليكم البنات، واش راكم خياتي؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم ان شاء الله راح نديكم معايا للجبال اللي مكسوه بالثلوج البيضاء، هاد المناظر الشابين اللي ما كاش اللي ما تحبش تخرج في هاد ال climat. طلعي روحك ال moral، تلعبي، défouler، يعني تنحي شوية هذيك الخاطر. انا لهنا كنت خرجت مع اهل الزوج نتاعي وحنا استقهوينا، يعني دينا شوية معنا هكا. دوك نوري لكم واش دينا معنا، حاجة خفيفة برك باش نفوتوا بها الوقت وندو هكذا les souvenirs مع بعضنا. ان شاء الله تعجبكم يعني هاد الرحلة الصغيرة اللي ديتكم معايا. سلام البنات، كما قلت لكم لهنا الحال كان بارد بزاف، يعني dommage ما قدرناش نريحوا وقت كبير، ما يقيس ما استقهوينا، كلينا حاجة خفيفة هكا، لعبنا شوية وعاودنا روحنا، ما طولناش. كما راكم تشوفوا الثلج ما مخلي حتى بلاصة ما طايح فيها، الله يبارك. ولهنا كنا رجعنا للدار، يعني دبريت حوايجي وفرست الدوزان اللي ديتو معايا، وجيت لهنا باش نوجد العشاء. اول حاجة درتها لهنا بريباريت ال flan تاعي. انا نستعمل كيما ال flan اللي يندار عادي، درت لتر نتاع حليب فيها زوج flan نواره، وندير لها انايا نحبو شوية مر، يعني ندير له الكاكاو، ومع الاخر كاع كي يبدا يغلي يجي راح يطيب نزيد له النسكافيه، نحب le goût تاع القهوة. Voilà لهنا خليته يغلي مليح ودرتو في les coupes تاوعو ودخلتو يبرد. الا تحبوا ديروا اضافات واحد اخرين ديروا، سوا حبيتو ديروا la maïzena، تحبوا ديروا له بيمو ولا chocolat poudre، كيما حبيتو نتوما. Après جيت نوجد في العشاء اللي راح نديرو، راح ندير بانيني. لهنا جيت باش نقلي les frites ونستعمل هاد l'appareil خفيفة يعني سهلة، تمتم توجدي les frites نتاعك وديريهم يتقلاو. بعد ما كملت قليت البطاطا نتاعي كنت خدمت ثاني ال poulet، يعني درتو صدر تاع الدجاج، كنت درت له شوية تاع بصل وذبلتو، درت له les épices واستعملت يعني الحوايج اللي عندي، ما كلفتش روحي تشهيتهم، قلت الحوايج اللي عندي ندير بهم البانيني. لهنا شريت juste كانوا عندي les burgers والخبز السوري هذا الابيض، تحبوا ديروا في الخبز normal ديروا، لازم ديروا الحاجة اللي عندكم ماشي شرط تكلفوا رواحكم. انا لهنا كيما كان عندي صدر تاع الدجاج طيبته، درت له les épices، قطعت الطماطم لهنا، الزيتون والحار، كان عندي fromage à tartiner و les frites bien sûr. تحبوا ديري petit suisse، تحبوا ديري اي فروماج، الحاجة اللي عندكم ديروها. انا لهنا كنت نحضر ونوجد فيهم، خدمت 4 pièces، درت زوج les burgers ودرت هذاك الخبز السوري زوج، يعني هادو برك يكفوني انا والزوج نتاعي، ما حبيتش نكثر بزاف. يعني حشا خفيف ماهوش chargé بزاف. تحبوا ترافقوا مع هاد البانيني des soupes ولا اي حاجة حبيتوها. انا juste اكتفيت بهاد les paninis parce que كيما قلت لكم كنا لعبنا في الثلج وعيينا شوية، حبيت نسلك راسي غير بهاد البانيني. كيما قلت لكم البنات، يعني راكم تشوفوا هاد les paninis يعني chargés، فيهم la tomate، فيهم الحار، فيهم les frites، الزيتون، fromage، ال poulet، يعني c'est pas la peine تكثروا يعني حوايج بزاف parce que يروح لهم le goût. خلوهم هكا simple، تحبوا ديروا la viande hachée ديروا، تحبوا اي حاجة حبيتوها نتوما. يعني الله يبارك جاو يتقرمشوا. انا نحب هذاك التقرميش اللي يجي فيهم. تحبوا تخلوهم يعني simple، خلوهم simple، mais انا نحب نقرييهم bien باش هذاك le fromage يذوب كامل. ولا هنا درت jus d'orange. درتو يبرد ونروح directement نوجد la table تاع العشاء. بعد ما كملنا العشاء وغسلت الماعن، لايمت كامل la cuisine تاعي. ما حبيتش يعني ندير لكم en détail هكا باش ما تكونش la vidéo طويلة بزاف، mais على بالكم بلي كاين الماعن فيها ماهمش راح يهربوا. ومن بعد وجدت un petit dessert هكذا تاع le flan اللي درتو وشوية نتاع maïs. ومن بعد رحت درت le douche تاعي و hydratيت la peau بهذه نتاع Sanex، ودرت ال déodorant تاني تاع Sanex anti-transpirant 48 heures. Bien sûr, j'ai brossé les dents تاوعي بهذه نتاع Oral-B. ان شاء الله تعجبكم la vidéo نتاع اليوم. Bien sûr, لازم تخلوا لي des j'aime, des commentaires شابين من عندكم، وتهلاو لي بزاف رواحكم البنات. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. Bonne nuit.